دجاج شوي والطعم دمار. للتتبيل نحتاج راس بصل، فلفل بارد، 3 حبات طماطم، 3 سن ثوم، 3 خواشيق معجون طماطم. البهارات والملح هسه اكتبها لكم. عصير ليمونه، نص كوب ماي، ونخلطهم بالخلاط. وهسه نخلي الدجاجة بالصينيه ونفرغ عليها الصلصه. وهسه ندخلها الفرن ونشغل النار بس من جوا لمدة ساعة، وبعد ساعة نشيل السيليفون ونشغل النار من فوق ونتركها تتحمص من فوق. وهاي بعد ما طلعتها من الفرن. وهسه نجرب.